في الخمسينات من العمر. تستقبل اليوم الباحثين الإحصائيين فرصة للوقوف على وضعية العيش داخل الكهوف. شحال هادي، شحال ملي كانت يما هنايا، حيت ماتت تبقينا حنا وخايا هنايا. ايوا دابا كان حيت كنجبرو ما نطيبو رحنا طيبنا، وحيت ما كنجبروش رحنا جالسين. كيسقسيونا كيقول لك شنو المغزى، شنو الفائدة من هذا الاحصاء. وكاين اللي عارف كيقول لك نتمناو على اساس على يجي الخير ويكون التخطيط بشكل مزيان ونكونوا القدام ان شاء الله مزيانين. بإقليم صفرو تم تسخير أكثر من 690 باحث إحصاء، 300 منهم يشتغلون في الوسط الحضري، يتوزعون على 29 منطقة إحصاء. كيشرف عليها واحد المشرف الجماعي اللي كيتبع الاعمال ديال العمل اليومي ديال هاد الباحثين وديال المراقبين. وحنا في اليوم 12 وصلنا تقريبا واحد 60-70% في المعدل ديال احصاء الاسر. تبلغ ساكنة البهاليل حاليا حوالي 25,000 نسمة، منطقة لا تشتهر.